ولاده عارفين الكلام ده؟ اما ولاد كلب صحيح يا اخي. انا كل ما ابتدي افهم منه حاجه بتقطعه ليه؟ قطعه ايه ده؟ كلام فضائي مش فاهمك انت. كلام فضائي ايه؟ الراجل بيقول ابيات شعريه بس هو من مدرسه ابولو. ابولو ابولو لو لو ابولو ابولو لو شتيمه. لا شتيمه ايه؟ بيقول لك وعجب. المهم كمل الموضوع. لا والله اعدادك ما يتشبعش منك. يا عروسه ميرسي يا سرور. مبروك يا سلطان الكدر. ايه اللي انت لابسه ده يا سرور؟ صاحب العريس ده كده صاحب العروسه يا سرور. انت بتهزر؟ انت ليه بتقطع في مقاديفك كده يا سلطان الكدر؟ مش اقلعها؟ تقلعها ولا تترفد؟ اقلعها. قول. حرام عليك يا سلطان، انت بتعامله كده ليه؟ عشان مهزق. الحق الدكتور بهجت انتحر. يا نهار اسود، ده النهارده تاريخ انتحار بهجت. نعم يا بهجت. اه يا حبيبي يا حبيبي يا دمدوبي. ايه اللي حصل يا منير؟ انتحر. ايه؟ رمى نفسه من فوق العمارة. ايه ده يا بهجت؟ ليه كده يا صاحبي؟ ليه سبتني؟ ليه كده يا بهجت؟ سلام يا صاحبي، سلام يا بهجت. سلام سلام يا بهجت، سلام سلام يا بهجة، سلام سلام يا بهجة، سلام سلام يا بهجة. يا حبيبي أنا كده خلاص بعت يا بهجة. بالعكس يا سلطان. إيه ده؟ أنت عايش؟ أيوة يا ابني عايش. أنا طلعت أعدل الأريال بتاع الدش، الصورة في التلفزيون زي الزفت فوقعت. ده هزار يا بهجة، ده هزار. يا عم والله ما بهزر، انا كنت عامل حساب انتحر النهارده بس الدكتور سامح قال انا ومنيره ان في نون حامل. يا نهار اسود، ده اسخن ما تنتحر. هتبقى اخ يا سلطان. مبروك يا سلطان. استعد للجيش يا سلطان.